صلوا على محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله الذي هدانا لهذا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. حط الطب نتاعو. تفضل سيدي، تفضل سيدي، تفضل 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 يا سيدي. عدو تروح اسمه حالك ليش على سؤال؟ سيدي هو تو مش محاضرة حتى باش نعمل باش نسال، يعني محاضرة بعد نسال. الله يبارك فيكم، هذه بيت ربي. تو ما شاء الله هاي فرق ياسر، يعني واحد الناس خالد الدين، يعني امام الجامع وخالد الدين، ما نجمش نحكم حتى على بشر. نسمع شخص ولا ما عجبوش بعد ترج بعد دقيقتين بعد تدخل يخرج بيت ربي باش نعملوا فيها شرط يعني بالقوة ما يليقش. الله يخليك. الله يخليك، مش نعطيك الكلمة انت، مش نعطي الا بعدك، مش نعطي الا بعدك، واذا الاخر ما نقولوش الاخرى عطيك عطيتني، الله يخليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مش نقول لك الصرف بتاع السلام عليكم الكل ضايع، حافظوا يعني، حافظوا اشربوا مية. الله يصلح حالك. لو تصلح حالك. تفضل. الواحد ايش؟ واحد؟ كلمني. لو ايش فيكم معليش. يا الولاد اقعد. قلت لك اقعد، هذه قلت لك اقعد، بدها كلمة برا، كلمة برا. قلت لك احنا تفهمنا باش واحد حاطين امير على رواحنا، امير عليكم. قلت لكم اقعدوا وين؟ خذوا الكلام، خذوا الكلام، اقعدوا. مش بدل حد شيء. يا الولاد يهديكم الله. جلوس بارك الله فيك. يهديكم الله. هاي تفضل. هاي تو ايش عملت انتم؟ كان عندكم افكار والحاجة اللي بعدها معقولين، عندكم افكار. يعني بالنسبة لي خالد داهن على الناس كلها، نعرف حد. هذه الناس كان غرضنا اللي بيت ربي نحترمها، هي كان غرضنا نسمعوها، نسمع ولا ماشي يكون ما كانش نخرجوا شنو والله ما لقيتش شنو يعني، ما نعرفش شنو هي. ولهذا يبارك فيكم ما نحترموش الاشخاص، نحترموا بيت ربي. الله يبارك فيكم. سامحني. راهو تو هذا انت ما يليقش بيت ربي. راهو ما يليقش. هذه تو طريقه. جلوس بارك الله فيكم، بيت الله راه. ايش عملكم ما يليقش.